أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. الله بارك الله شيخ، بارك الله انت يا شيخ. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. الله بارك الله شيخ، بارك الله في عمرك. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. الله بارك الله شيخ، بارك الله ما شاء الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. الله إنا نحن نزلنا عليك القرآن
اللهم زد وزد. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله ما شاء الله. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. في صوتك ما شاء الله. بارك الله يزيدك. ما شاء الله. كمال كمال ما شاء الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. الله ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. الله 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 الله. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. الله ما شاء بارك الله فيك. الله. ما شاء الله. الله يزيدك. عليك. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة. الله إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة. بارك الله بارك الله شيخ. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الثاني ما شاء الله. بارك الله شيخ. جدا ما شاء الله.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا الله الله إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه أحسنت يا شيخ أحسنت ما شاء الله. اللهم زد فزيد شيخ. ما شاء الله. يلا. اللهم اشرح صدرك. بارك الله في لسانك. على المتابعة. أجملت. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا سبحان الله إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن الله يزيدك. فتح عليك. أحسنت وعد الملك. فتح عليك. ما شاء الله. إن هذه تذكرة الله فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا الله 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 الله. وما تشاءون إلا أن يشاء الله ما شاء الله. لا شك فيه. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه
ما شاء الله. الله يزيدك. لا إله إلا الله. ما حرنا وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. شيخ متولي بن العال. سبحان الله شيخ بارك الله جزاكم الله. عليك. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. الله سبحان الله بارك الله شيخ بارك الله. الله بارك الله شيخ. إن بارك الله شيخ. متولي بن العال ما شاء الله. إن الله كان عليما حكيما. لا شك فيه. يدخل من يشاء في رحمته. الله والظالمين أعد لهم عذابا أليما. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ
الله. اللهم اشرح صدرك. إن الله كان عليما حكيما. ما شاء الله. لا شك. إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحان الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. جدا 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 ما شاء الله. اللهم زد إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت إذا الشمس كورت وإذا وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. صدق الله